Guys، شلونكم؟ شخباركم؟ انا بكم في قناة فوز جيم. اليوم رجع لكم بفيديو، بس قبل ما ندخل في الفيديو بال like وال share وال subscribe. اليوم رجع لكم بلعبة ماينكرافت. ما دام يا جماعة صارت مشهورة و اسمها رورو عسل لعبوها، والناس اغلب الناس كلش كلش شوي لعبوها، فاليوم جينا لكم وراح العبها وراح ابني لكم اكبر مسبح انتم تشوفونه بحياتكم كلها. فرسونا بال like و share، subscribe، ويلا خليكم مع الفيديو. طبعا guys، هنا خليت كل الصناديق حرفيا، فخليت ثلاث صناديق هنا، يعني اذا فرقناهم ما ادري كم صندوق حيطلع، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ست صناديق حرفيا وثلاث صناديق، what؟ يعني 2 + 2 + 2، 4 + 2، 6. Oh my God! فهسه راح نجيب غراض المسبح. المسبح راح ابد كلش كلش راح يحتاج. راح اجيب هذا اللي هو مثل هيك الضوء. باعوا، انا احب اخليه جوا المسبح. طبعا ولا مرة بحياتي بنيت مسبح، بس احس الناس يعني تبني مسبح، يعني تخلي المسبح جواه اضاءة، ف nice، احس nice. وراح اجيب همين، طبعا احط هم القلوب بعد، wow حبيت. راح اجيب هم shovel حتى نكسر الارض. نجيب هذا ال shovel. بعد نحتاج نجيب pickaxe، وراح اجيب هم السرير، يمكن يصير ليل، شلون ننام؟ لازم ننام. نجيب من كل شي، من كل شي. Okay، خلينا نلبس دروعة، ناخذ منه من كل درع. اخذنا، هسه ناخذ اللي هي البنطلون، وراح ناخذ البلوزة، وراح ناخذ اللي هو الجواريب، وراح ناخذ همه من هذا shovel. اخذت، إيه اخذت جوا، و pickaxe هم اخذت بعد ثاني يا جماعة. السلام عليكم، طبت علي اختي، ف let's go، نكمل عادي. هنا ال shovel وال pickaxe جبناهن. راح البس الدروع مش ينطبع على شخصيتي. هنا نلبس الدروع. شو من الصوت؟ Wow، حبيت هذا. هنا راح اخليه انه ما يصير، نسيت shovel، وكل الادوات صارت عندنا. فهسه راح نجيب الادوات اللي احنا نحتاجها على مود نبني المسبح. لان هنا راح اخليهن باخر الصندوق، ال shovel وال pickaxe. طبعا حيقولوا ليش جبتي اسلحة، انتي ما راح تقاتلين؟ بين راح اقاتل لما نصير ليل. ذول حيهجمون علي، هذول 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 هذول، بس ما يقدرون يضربوني. انا احب اقتلهم قبل ما ابي. ما عليك، راح كبرت. يلا، شو راح نكمل؟ ما اعرف، ما اعرف، ما اعرف. نقتلهم. طبعا تقول ليش ما قلت بالاسلحة؟ والله نسيت الاسلحة، بخليكم بعدين حيرجع. احسه لزق، ما ادري ايش احساسي يقول. Okay جماعة، هسه عفونا من عندهم ذولي الزعاطيط، لازم الزعاطيط. هسه خلينا نجيب الادوات. Okay، طبعا عملت اجيب الادوات، طبعا الصندوق المفتوح. بعدين هنا راح اكتب block، لا مو هنا، راح ابحث، راح اجيب هذا وراح اجيب الباب حتى يطبون براحتهم. بعد ما تجيب هواي اشياء، اي من ذنب بعد باب ما نحتاج، اكيد باب ما نحتاج يعني. وراح اجيب هم من ذنب حتى نسوي بين، انا اسوي بين شي، لا بس مو هذا النوع، نوع احلى عندي. نرجعه وناخذ هذا النوع اللي عندي. أنا أحب، يعني أحب أسوي مسبح أبيض. وبعد أحتاج من هذا، إي لون pink أحتاج. دول ولد ما يحبون ال pink، يحبون ال purple، ف nice. بعد يا جماعة ايش نحتاج؟ هو أحتاج أشياء. أنا أول مرة بحياتي ألعب ماينكرافت، يعني أنا ألعبها مرات بس أول مرة أصورها وألعب. يعني دروعة تمام. تسليك. بعد خلينا نجيب شو اسمه البلوكات. الحين جبنا البلوكات بس نحتاج بعد أكثر، فنجيب سرير. سرير، صار ليل. okay، إذا صارت ليل نقدر ننام. نجيب نسيت أهم شي، وين ماي؟ أهم شي. انا عبالكم راح اسوي مقلوب، ما راح اسوي مقلوب، بس خلينا نسوي لولو، نسوي لولو. نعم يا جماعة، شوفوا، عندي اني اغنية لكم: جت السمكة جت سبحت وطبيت طبيت بالمسبح، طلعت غرقانة وتدور بطيطة. انا طلعتها من قلبي، انا اخترعت. بعد يا جماعة ما راح اسوي مقلوب بعد، المن اسوي هالشي؟ بس عادي، احتاج، ما ادري، احساسي يجي يقول لي احتاج شعرات واظافر. سويت وبنطلع سوا، مليت. okay، يلا هسه راح نبدي. انا راح ابني شوية بعيد لان حنسوي اكبر مسبح حرفيا. هسه اول شي ناخذ الادوات اللي هي ال pickaxe بس pickaxe حنحتاج، بس shovel العفو. وبعد okay، وبعد راح نحتاج شوي شوي. راح نبدي في اول شي، راح نبدي بال shovel، راح نكسر، راح نستعمل طريقة الطيران. تقولوا ليش تستخدمين الطيران؟ لا، راح ننزل جوا طبعا لحد هنا وراح اكسر البلوكات مال ذي، ما اعرف اسمهن حرفيا، لما ما اعرف شي بروبلوكس، اللي هو هذا اللي ما ينكسر اللي مو جو. يا جماعة كمل كمل، حنكمل. راح ما اعرف كل شيء بس اسماء الماينكرافت كل شيء ما اعرف، بس السيوف. هذا بيدي shovel و pickaxe و axe وبعد ما اعرف. واتذكر شو العبها انا وزوزو، اللي ما يعرف زوزو اختي. هي تصور وياي دائما، كانت تصور وياي، بس حرفيا امتحانات ومدارس. وتعالوا خمنتوا انا طلعت ناجحة، راسبة، اولى هاي السنة؟ فخمنوا بالتعليقات، لان بذاك الفيديو قلت لكم وما خمنتوا، فخمنوا وراح انتظر تعليقاتكم. وبنية كاتبت لي مسوي اسرار توكا بوكا. حبيبتي انا مسوية، لكن فرمتت ايبادي وراح كل شي والفيديو من مسح. بنفس اليوم كنت اريد اسمه اسويه، لكن اختي مغيرة الرمز فتسليك يعني كبيرة، وكانت قاعدة من النوم، فأنا كان عندي امتحان، يعني قبل لا أروح يعني أراجع، دائما أراجع، عندي امتحان إنجليزي. okay، I like it. وبنفس اليوم خصيصا كان وراها امتحانات النتائج، فيا جماعة صارت عندي خوفة ومدري صار بعد بيه. okay، حبيبتي انتظروا الفيديو، راح ينزل لك واول باول، والله والله حينزل لك اول باول، والله صدقيني. خلينا نشيل ذنا جوا حتى يطيحون ذول المستهترين. تعالوا خلينا نشيلها. اي نطي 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 نونا. وي، oh my God، شلون طاحت. okay، فحبيبتي انا كلش اسفة، لان يعني انا والله بنفس اليوم ردت انشره، لكن بعد حظ ونصيب. فالحظ ونصيب يقولون من واحد يموت في تسليك تسليكو. هذا الفيديو حيكون كله ضحك واشياء هواية. بس حاليا زوزو صور عن الامتحان. ايوه، okay، فان شاء الله ندعولها انه تنجح حتى انا. وتخمنوا بالتعليقات، خمنوا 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 انا ايش طالعة، اولى، راسبة، ناجحة؟ خمنوا خمنوا، وانا راح اكتب لكم بالتعليقات. لا مثل المشاهدة اني بس ما ادري وين الشهادة حرفيا. هذا اكبر مسبح تقريبا، بس ايش راح اسوي؟ لا صدقت، راح ابني اكبر مسبح بالكون حرفيا، ولا مرة مسوي هذا المسبح. انا شو مرة بنيت مسبح بس ما اعرف اي شي، بس ال globe. اسمائهن: ال globe، ال dirt، ال diamond، بلوكة الحظ وين موجودة هنا. اللي يردون يتعلمون شلون يسوون اللي هن، وانتم ما حبيتوا تسووا هيك. شبيك؟ شعرات واظافر سويت وبنطلع سوا، مليت. okay، نكمل الحفر، راح اكمل حفر وارجع لكم. اكمل حفر وارجع لكم. طبعا guys، اجى الليل وهذا اللي قدرت احفره، فخليني انام. اجيب سريري، راح اخلي سريري بعد ما اشيله، لو اموت. طيب، الحين بنام. طبعا مرة مرة حرفيا ذا اللي قدرت ابني عليه، اللي قدرت ابنيه حرفيا يا جماعة، لكن ما ادري بعد اكمل حينه ولا لا. بكمل عشان ذا اطول اكبر مسبح. كيف يعني؟ الحين هنا اكمل. فالحين خلينا يلا نكمل. يا جماعة، اللي بقول لكم نكتة، بس please اضحكوا. راح اقول لكم حزورة بكل فيديو، راح اقول لكم حزورة، واللي يجاوب عليها راح اسوي له تثبيت، اثبته يعني. okay، شنو ثلاث اشخاص يركضون ورا بعض ولا واحد يقدر يكض الثاني؟ شنو مالت اسمها؟ نسيت اسمها. اي، شنو مالت الحال؟ اكتبونا بالتعليقات. بس حرفيا انا دا احفر، احس ما دا احفر، احس دا اشق الارض كل شيء. ايش؟ تمام يا عمي، اكبر مسبح كمان حنسبح بيه. هسه راح احفر من، احس طولنا كلش على من ذيك الجهة، بحفر هاي الجهة بس، وراح يكون معانا اكبر مسبح بالعالم. Okay يا جماعة، ثاني يا جماعة، دقيقة. طبعا ما عليكم من ذا الصوت، اختي فتحت الباب وقعدت هنا، قالت لي ما بطلع صوت، ما بطلع، بس عادي. اختي حد غريب كان زمان ودلوقتي في جهنم، اقسم بالله. طبعا كتبوا لنا بال comment وانتم هم طلعتوا ناجحين، ويا صف راح تروحون، ويا صف انتم الراسبين، يا صف بقيتوا. okay يا جماعة، فهسه صار معانا اكبر مسبح بالكرة الارضية. هسه اوبا، الحمد لله. هسه راح نبلش. اول شي راح اخذ هذا، وراح اخذ الموية، وراح ابدي اسوي لي اسيجي. oh my god، oh my god، العادة ما خلي خلفية يعني. الحمد لله، طبعا تخلي خلفية وجهي، فالحمد لله. طبعا اتذكر من اول مرة لعبت توكا بوكا، طلع ايبادي وانفضحت خلفيتي ورحنا بيها، رحنا بيها، بس الحمد لله. كنت كلش كلش صغيرونة، فالحين انا كبيرة. okay، الحين يا جماعة ببلش ابني، يعني ما راح ابني، بس راح اسوي اللي هو السياج pink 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 pink. oh my god، راح ابني الجو، راح ابني اول شي الجو حتى اكمل ابني اطول مسبح. ما كلش، والله كلش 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 متحمسة والله. دا اشوف والله شلون حسيت شكله. اذا متحمسين خلوا like واشتركوا، اذا ما متحمسين خلوا تعليق. okay، ونسيت اقول لكم كل عام وانتم بخير. طبعا اسفة ما بدي انشر هالايام، يعني قلت لكم بعد حدث ايبادي. هاي اختي، اقسم بالله اختي، نسيت اسمه، اي فرم، خلت رمز ونسيته، لأن راحت الامتحان وجدت وقلت لي نسيته. طيب، هو ايبادي مو ايباد، ف like علمتها الرمز مرة واحدة، قلت لي هذا صار ايبادي، انا بعد خليت الرمز الي. حرفيا بهاي اللحظة صدمتني. فبس عادي نفرمت. ويا اختي، يا حبيبتي، اذا تشوفين هذا المقطع لا تعيدين، okay حبيبتي؟ طبعا زوزو هي. okay، خل اكمل. طلبوا اي شيء، طلبوا، طلبوا اي شيء. هسه اول بنية طلبتني اسرة توكا بوكا وراح اسويها الج. والله والله انا تصير فيديو وتعبت كله ومونتاج واشياء، بس هذا الفيديو راح اسويه بدون مونتاج. شوف والله يطلع حلو لو مو حلو. هسه طبعا خلصت، بقالي شوي واخلص، لان باعوا وصلت لحد هذا، يعني بقالي بس اخلص هذا الخط وصار احلى. بس يا جماعة كلش كلش والله كلي كلي والله والله كلش متحمسة. اذا شوفوا شلون راح يطلع شكله، حلو لو مو حلو يا جماعة؟ ثاني يا جماعة، طبعا اشتروا لي اكل من برا، يعني مو اكل من برا، جابوا لي حلويات. نفتح بقى اجربه معاكم، اول مرة اشوفه. كذا ازرق وما اعرف حياة، ما اعرف والله، مرة ريحته مو حلوة. الحموضة قاطعة، مش طيب. هسه خلينا نكمل لعب. okay، راح ابني يا جماعة ثانية. والحين كملت تأثيث أكبر مسبح بالعالم. طبعا مو أكثر مسبح بالعالم، أسلكه جاتي ليش طيب. هاي أول وحدة أكلتها، هجرب الثانية. بسم الله. طبعا هو ألوان، حجرب الأحمر. مو كلش حموضة بس كلش طيب والله. هسه ما نبدي تعبئة أكبر مسبح بالعالم. لازم انتبه. شو مرة لعبت ويا صديقتي ماينكرافت وتبهذلت الدنيا، يعني طلع الماي برا وظلينا ساعة صافنين بمن وخرها. طلعنا فيديوهات وعرفنا بالاسفنجة. oh my god، يا الفشيلة فشيلة، ما اعرف شلون تقولوها انتو، بس انا لازم اخلي ماء عشوائي. هو هن ينشالن. شو رايكم؟ بس كذا وتغطسون. وخلينا نجيب بعد اللون الاخضر. طبعا اول واحد جربنا الازرق، وراها الاحمر، وهسه الاخضر. بسم الله. الأحمر مثل الأخضر مثل الأحمر، بس طعمه يا جماعة خيال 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 بمنتصف ال wow، حموضته ما تعرف، تموت حموضته. خلصنا من الغراض، هسه راح نجيب وكراسي، ومن هذا راح نجيب هم من هذا، وال globe نسينا أهم شي اللي هو ال globe. وينو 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 وينو؟ okay، هسه حنبلش نخلي ال globe. هسه بي globe، يصير بي globe، وهنا شنو globe؟ نعم، راح نخلي globe، وهنا احس صار منور، هيك صار احلى، يعني فرطة ومرنة ونور هيك. نشحن. بس مو هسه نسبح، هسه راح اجرب اللون اسم هذا اللون، ايه، وهسه راح اجرب اللون البرتقالي. بسم الله. والوان بلي. عارفين يا جماعة كيش حامل بعد ما اكله. بلا، هسه راح ابدأ اخليه سياج حتى اي طفل ما يسبح. baby baby. بس هنا راح افتح مكان، هذا المكان كله راح افتحه، وراح افتح هذا كله هيك، بس من هنا ما راح افتحه، حتى من هنا قبل يروحون من ذيك الجهة، اي يا ريت يسبحون. يعني هنا راح نخلي كذا بيبان 1 2 3 3. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، أربعة بين حرفيا. خليت طبعا راح أجربه بعد، حامض يعني هو كلش طيب، بس راح أجرب اللون الأحمر عشان لأن مو كلش حامض. okay، طعمه حرفيا خيال. هسه راح ابدا اخلي هذا الشي انا كلش حرفيا اموت عليه. خليه هنا وخليه هنا وهاي هنا. اكيد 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 غلط، بل صحيح. خلي بعد هنا وحدة، خلي هنا وحدة، خلي هنا وحدة، خلي هنا وحدة. راح اشيل هاي، راح اطب هنا، وراح اجيب من هاي البلوكة المسطحة، نفس الأبعاد المسطحة في تسليك. هذا الفيديو حرفيا عبارة عن تسليك، سلكوا سلكوا. نجيب هذا الأبيض، okay يا جماعة، وراح اخلي هاي هنا هيك. خلي هاي هنا حتى هيك. okay، ايش رايكم؟ الحين بسوي لكم جولة بأكبر مسبح بالعالم على فروش الإضاءة. دوسري، خلينا نبلش. هنا عبارة بس من وهنا راح تكون الجلسات، مثلا طفشت من المسبح تجي هنا تجلس وتروق. وتقولون ليش خليت ذي؟ اخليها علشان مثلا امه احس في هنا شي دخل، تخليها كذا عشان الشمس، يعني لو انصمت الشمس تنام كذا وانت مروق، يعني الشمس ما تطق عليك كذا. شوفوا، my God. وبس كذا خلصنا أكبر مسبح بالعالم، ولا تنسونا بال like وال share و subscribe. أحبكم، bye.